السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ده ازيكم حبيبي؟ عاملين ايه؟ ب 35، النهاردة كده عند أبو يوسف هنشوف تشكيلة واللي جديدة من جنبه القماش. ده عرضه مترين حلو، ده ينفع سويت شيرت اهو، شكله حلو، الحمد لله رب الخامة بتاعته العالمين. جميلة. انا خايفة قوي برضه. وده يعمل كام؟ زيه برضه 35. ده عرضه كام ده؟ زيادة عن 150 عامة. زيادة عن 150؟ ده 180. ده يتعمل ايه؟ جواكت برضك؟ شايفين ده عامل ازاي؟ مشطه حلوه، والمتر ب 35 جنيه. احنا هنا عند ابو يوسف. والبني ده بكام؟ 35. اللي هنا ده كله 35؟ يعني ده كل القماش اللي انتوا شايفينه ده المتر ب 35 جنيه، عنده منه اشكال كتير اهو. والرمادي ده بكام؟ 35. امال ابو 20 فين؟ من اول فين؟ التوب ده بكام؟ اللي في التوب 35. لا اللي هنا ده 25 عشان دوت سليم. ده سليم؟ طب افرد لي حته كده. عرضه مترين ده. عرضه مترين؟ ده نوع القماش ده. اسمه يا شوقي؟ سمر ميلتون. سمر ميلتون؟ لا مش سمر ميلتون. لا لا. دوت عزه من ميلا. لا مش يا عم، لا يا عم، دوت حاجه قطن كده اسمه. بكام المتر من ده؟ المهم 35. المهم يعني ب 25. دي ب 25. 25 في منه، وفي دفاهات بتبيعه ب 20 صح؟ ايوه. والاسم ده دي بقى 35. 35 زي ده. والتركواز اللي جنبه ده كام؟ 45. ده 45. ده قطيفه؟ قطيفه. قطيفه. والفوشيه ده كام؟ 20. ده 20. اي حاجه بقى. كل اللي هنا ده 20 صح كده؟ 30 جنيه. شايفين ده؟ ده زي اللي احنا شفناه ب 25، بس في ده في دفوهات. يعني ايه؟ في غلطه، عيب في النص بس كده. بس شكله حلو، عنده منه كذا لون، ثلاث الوانات اهو، لونين اهو، اللون دوت واللون دوت اهو. ده ب 20 جنيه في التوب، ب 25. والاسود ده بكام؟ ب 20. والابيض ده ايه؟ الابيض ده ب 20 برضك. الابيض ب 20. كل حاجة هنا دي ب 20. شايفين الأشكال ده كله عند أبو يوسف؟ ده كله بالمتر ب 20 جنيه. يعني في عنده ب 20 و35 و25 جنيه. شايفين الأشكال كلها اهي عنده. الزيتي ده بكام؟ ب 20. حلو الزيتي ده. ده ب 20. شايفينه عامل ازاي؟ حلو قوي. ده ب 20، ده ب 20 جنيه. شايفين الأشكال كلها اهي، جميلة حلوة قوي. ده شايفين الاشكال كلها هي، ده كله عند ابو يوسف. وسع البدلات العطيفه. شوف الشكل بتاعه، دي الحاجات اللي هي مر. امال البني ده بكام والزيتي؟ ب 20. ب 20. نضحي انت النهارده؟ نضحي والله النهارده عشان الجو ساقع. عجبكم الفيديو؟ ما تنسوش باللايك والشير. لو اول مره تشوفي قناتي اشتركي، فعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد.